هل تحب أن يهتدي بسببك أحد للإسلام؟ هاك الفرصة، أجر مستمر وحسنات لا تنقطع، تجارة مع الله تكسبك أضعافا مضاعفة، وذلك عن طريق الاستقطاع الشهري. بالدخول إلى حسابك الخاص في خدمة مباشر، ثم اختر الحوالات، ثم اختر الحسابات الخيرية، ثم قم بالضغط على التحويل المجدول للجمعيات الخيرية، ومن قائمة الفئة حدد مكاتب الدعوة وتوعية الجاليات، ثم اختر الجمعية الخيرية وهي المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد بمنطقة أبها، ثم قم بعد ذلك باختيار نوع التبرع الذي تريده، ثم قم بكتابة المبلغ المستقطع شهريا، ثم من نوع الطلب اختر رقم 1 أي مرة كل شهر، ثم اختر يوم الاستقطاع من الشهر وتاريخ بداية ونهاية الاستقطاع، ثم بعد ذلك اضغط على استمرار وتابع نهاية الطلب. كن مع الله في كل حين وساهم في الدعوة إليه، فقد قال تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.